السلام عليكم بنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. المهم بالنسبة لهذا النهار ان شاء الله غادي نشارك معكم الرحلة ديالي من مدينة مليليه لمالاكا. من بعد غادي نحط لكم واحد الفيديو اخر تتمة يعني ديال هذه الرحلة. صراحة مشيت بالضبط لمدريد، ولكن طبعا غادي نحطوا الرحلة الاول في مالاكا عاد غادي نمشيو لمدريد. المهم هنايا كنشارك معكم ميناء ديال مليليه. ميناء ديال مليليه ميناء صغير بزاف. المهم كما كتشوفوا هنا غادي صافي من بعد ما سالينا من البوليس والجمارك، يعني صافي سالينا التفتيش وكل شيء. هنايا غادي نمشيو نركبوا في ال bateau. بالنسبة لهذا ال bateau داروه جديد بالنسبة للجاليه اللي كيدوزوا من مليليه، داروا لكم bateau زوين بزاف ديال بالاريا. طبعا كانت هنا بالاريا، ولكن هذا bateau جديد يلا هادي شهرين كيتفتح وكبير بزاف، فيه 10 ديال الايطاجات، سميتو روسادير بالاريا. صراحة زوين بزاف كما كتشوفوا. غير les parkings فيه شي 3 د الباركيات ديال الطوموبيلات، يعني كيهز بزاف بزاف ديال الناس طبيعا، يعني عنده بزاف ديال الغرف. صراحة زوين بزاف وفيه النظام ونقيقي بزاف بزاف. غادي تشوفوا كل شيء ان شاء الله، غادي ندير لكم فيه ال tour. كما كتشوفوا هنا كنوري لكم بان في 10 ديال الايطاجات. هنا ال tour في ال bateau في الداخل ديالو كما كتشوفوا، فيه ديكورات، فيه بزاف ديال الاماكن فين تجلس، يعني مقارنة مع هذاك اللي كان قبل الصراحة كان يعني لا علاقة مع هذا. هذا فيه بزاف ديال الاماكن فين تجلس، فيه parquet ديال الدراري الصغار غادي تشوفوه معايا، فيه les chambres نقيقين بزاف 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 غادي تشوفوهم في هذا الفيديو. المهم كما كتشوفوا غادي ندير لكم هكا tour. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجب لكم بزاف. صراحة صورته من القلب ديالي باش نشاركو مع اكثرية مع الجالية اللي غادي يدوزو من مليليه، باش يعرفوا ان هاد بالاريا احسن من الاخر، بلا ما نقول سميتو، ولكن هذا راه نقيقي بزاف وجديد والنظام ديالو واعر بزاف. هذا ماشي اشهار، حنا راه خلصنا طبعا، ولكن غير بغيت نشاركو معاكم الشيء اللي كاين. كما كتشوفوا فيه ديكورات زوينين، منظم بزاف، يعني اي بلاصة كاينين الناس اللي كيوريو لك الطريق وكي صراحة زوين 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 بزاف. شوفوا هنا داروا ليهم هذا ال parquet زوين بزاف ديال الاطفال الصغار باش ما يملوش، حيت الطريق كبيرة كما كتشوفوا. صراحة ولدي عجب ليه الحال في هذه البلاصة. بالنسبة لل barco او لل bateau الاخر ما كانش فيه parquet ديال الاطفال الصغار. هنايا دزنا مشينا كلينا شوية كما كتشوفوا. عندهم هنا بايلا، عندهم les soupes، عندهم هاد المكرونه، عندهم اللحم، عندهم pescado، عندهم pollo كسميتو يعني الدجاج، بشيفلور وشوية ديال الخضرة مصوتيه، وكاين عندهم طبعا dessert و صافي هادشي اللي كاين. المهم هنايا صافي من بعد ما كلينا مشينا درنا هكا واحد ال tour صغيرة، مشينا شمينا شوية ديال الهواء. صراحة زوين بزاف كما كتشوفوا. كاين في السطح، يعني في الطابق العاشر كاع كاينين تيراسات، يعني قولوا بالكونات زوينين. هنا غادي ندخلوا la chambre. شوفوا على النقاوه اللي كاينه في هاد la chambre، الصراحة واعرة مقارنة مع الاخر اللي كان قبل ديال بالاريا لا علاقة. المهم كما كتشوفوا كاين هنا واحد coiffeuse صغيرة زوينة نقيقيه، كاينين فيها 4 ديال الاسرة، مجموع سرير يعني 4 ديال الاسرة. هادو راه اسره غير جمعوهم. صافي. كاينه فيها تواليت نقيقيه بزاف، والتواليت فيها الفواتي، فيها خيل يعني. الصابون والشامبوان كما كتشوفوا، نقية بزاف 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 وجديدة. صافي هنايا طبعا نعسنا، نضنا مع 6 الصباح، حيتاش هاد ال bateau كيوصل مع 6:30 7 على حساب يباركي وكل شيء، يعني كتنزلي من ال bateau مع 7:30. هذه هي مالاغا في الصبيحه لله. صورتها لكم. صافي هنايا غادي نمشيو يعني نهبطوا للكراج اولا نهبطوا لل parking ديال الطوموبيلات باش نتوكل على الله. صراحة كان هذاك النهار ال bateau عامر ما شاء الله، بزاف ديال الناس مشاو من مليليه لمالاغا، كان عامر بزاف ومنظم هذا ال bateau بزاف. صراحة عجبني حيتاش انا سافرت في شهر 12 وسافرت في هذاك اللي كان ديال بلاريا بعداك، ولكن كان قديم ما عندوش نفس النظام نهائيا، هذا زوين بزاف. صافي هنايا كما كتشوفوا هذا هو الكورنيش ديال مالاغا، كورنيش نقيقي بزاف، مدينة زوينة بزاف، نقيقيه وكبيره و يعني زوينة الصراحة. حتى الجو ديالها بحال الجو ديال مليليه ولا ديال الناظور، بحال بحال. المهم بالنسبة للميناء ديال مالاغا راه كبير بزاف، راه شي 20 دقيقة ولا اكثر ديال الطريق غير في الميناء باش تخرجوا من barco، يعني من ال bateau للطريق، راه شي 20 minutes ولا 30 minutes. انا غير درت لكم غير بعض اللقطات وصافي. هنا صافي كنا شادين الطريق لمدريد. مهم بالنسبة للفطور فطرنا في ال bateau، طبعا فطرنا في ال bateau قبل ما نخرجوا، ولكن نسيت ما صورتوش ليكم. صافي هنايا شدينا direct الطريق لمدريد حيتاش كان عندنا تماك شي اشغال ديالنا. المهم هذا الفيديو حاولت نصور لكم ال bateau، حاولت نصور لكم بعض اللقطات من الطريق لمدريد. طبعا من مالاغا لمدريد راه شي 5 سوايع. طبعا حنا وقفنا شي 3 المرات لان عندنا الدراري الصغار كما كتعرفوا، فوقفنا شي 3 المرات او لا اكثر، فدرنا شي 7 السوايع ديال الطريق من مالاغا لمدريد. صراحة كان شوية يعني الانسان كيوصل مهلوك و يعني صعيبة شوية مع الدراري الصغار، باش تسافر مع الدراري الصغار صعيبة شي شوية الصراحة. ولكن مهم الحمد لله. هذا راه ال terrain فين كيلعب اكبر فريق ديال مالاغا، دزنا عليه عاد دابا. هنا كنا شادين autoroute، صافي كنا داخلين في 120 كما كتشوفوا. المهم الصراحة اسبانيا عندها مناظر واعرين غزالين بزاف، تحسب راسك بحال راك في المغرب. ما شاء الله عندها بزاف ديال اشجار الزيتون، عندها الخضوريه كما كتشوفوا الطريق كامل الخضوريه، وعندها بزاف ديال المناظر زويونين. غادي تشوفوا كلشي في هذا الفيديو، ماشي كلشي ولكن المهم غادي تشوفوا واحد شوية من داك الشيء، فزوينه بزاف كما كتشوفوا. شوفوا راه الطريق ديال l'autoroute كامل عامر، يعني من مالاغا لمدريد عامر ما شاء الله بالزيتون وبالاشجار ديال بالعنب وبزاف ديال الاشجار اخرين، وما شاء الله كاينه الفلاحة بزاف في اسبانيا الصراحة. مهم طبعا هنا دزنا على بزاف ديال المدن، ولكن حنا ما تساليناش فيهم، يعني غير دزناهم الطريق وصافي. وعد القدرة ولا الزمان وانت ما تدري. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي. يا رايح وين مسافر تروح. المهم هنايا توقفنا في واحد المحطة ديال، المهم واحد محطة الاستراحة كانت فيها ماكدونالد، خدينا لينا واحد جوج ديال ديال كابوتشينو، وواحد جوج مرسويات ديال الطارطه، وحده ديال الفريسه ديال الفراوله، وحده ديال كيسو كراميل. صراحة زوينة بزاف بزاف. فهنايا كملنا على الطريق طبعا. شحال شفت البلدان العامرين والبر الخالي، شحال ضيعت وقات وشحال تزيد ما زالت تخلي. بالنسبة من مالاغا لمدريد 450 كيلو متر. بالنسبة هنايا انا شفت واحد الحاجة، انه ما شاء الله يعني الجبال تقبوا من تحتهم وداروا انفاق، بزاف ديال الانفاق اللي غادي تشوفوا في الطريق، بزاف بزاف، وانفاق اللي كيكونوا طويلين بزاف وكبار وما شاء الله زوينين. شوفوا على مناظر واعرين واعر، منظر زوين زوين بزاف. شوفوا ما شاء الله الخضوريه والجبال، صراحة ما شاء الله. الصراحة خدموا الدولة ديالهم، خدموها مزيان، عندهم بنيه تحتيه واعرة غزاله نقيقيه بزاف. شوفوا ما شاء الله، راه هذا جبل ثقبوا من تحته وداروا الطريق، داروا انفاق، بزاف ديال الانفاق. حتى في مدريد راه تحت ديال مدريد كلها انفاق، يعني كاينه مدينة الفوق ومدينة لتحت ديالها. ما شاء الله راه لتحت ديال، يعني لتحت ديال مدينة مدريد كاملة طرقان وانفاق، عرفتوا راه ما شاء الله. وصافي خدموا مزيان بلادهم، ونتمناو حتى حنا بلادنا يكون احسن واحسن. شوفوا ما شاء الله على النفق. راه انا هنا طبعا سرعت لكم الفيديو، راه ما درتش لكم نفس يعني الوقت. راه ما شاء الله راه كل نفق كتبقاي فيه نص ساعة ولا اكثر، راه انفاق كبيرة بزاف وطويلة بزاف. شوفوا راه نفق في نفق ما شاء الله. شحال شفت البلدان العامرين والبر الخالي، شحال ضيعت وقات وشحال تزيد ما زالت تخلي. يا الغايب في بلاد الناس شحال تعيا ما تجري، بيك وعد القدرة ولا الزمان وانت ما تدري. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي. وهنايا كنا دخلنا وصلنا لمدريد. كما كتشوفوا هذا هو الملعب اللي كان شوية قبل، هذاك هو الملعب اللي كيلعبوا فيه ريال مدريد وبرشلونة. المهم فين كيلعبوا الفرق الكبار. تماك شدينا واحد الاوتيل، هذا هو. خليت لكم بعض الصور حيتاش ما كانش عندي الوقت باش ندير فيديو، حيتاش وصلنا عيانين الصراحة. شدينا هذا الاوتيل كان نقيقي بزاف وزوين، وجا في ال centre ديال مدريد. شديناه ب90 الايرو، جا زوين بزاف نقيقي، يعني ديال جوج ديال الناس. انا عندي وليداتي صغار، ولدي شوية اللي شوية كبير كينعس معايا، نعستو معايا، والصغيور كاع راه نعس في الكونه ديالو. صافي هنا من بعد ما حطينا حويجاتنا ارتاحينا شي شوية، دوشنا، بدلت لوليداتي، كلشي. المهم هنا صافي خرجنا مشينا درنا شوية، تعرفنا شوية على مدريد اكثر. كما كتشوفوا مدريد زوينة نقيقيه، فيه بزاف بزاف ديال الاماكن فين تمشي، يعني ما شاء الله. غادي ندير لكم فيديو اخر نوري لكم بعض الاماكن اللي مشيت ليها. المهم هنايا طبعا مشينا عند واحد التركي، انا الزوج ديالي اختار داك البلاطو الاول، وانا اختاريت البيتزا، وولدي اختار croquetas. المهم الصراحة كانت ماكله زوينة. شكرا لكم بزاف على المشاهدة ديال هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله تكون عجب لكم هذا الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي تتمة ديال السفر. مع السلامة.